السلام عليكم الاخوان الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ هانيه؟ اليوم ان شاء الله نشارك معكم واحد الفيديو عاود، واحد النزهه زوينة بزاف غنشارك معكم ان شاء الله. يعني كاع الحوايج اللي كاين هنا نشاركها معكم. شوية الماكلة جبنا ناكلو هنا ان شاء الله، نشويو ومن بعد عاوتاني نكتشفوا كاع الاماكن اللي كاينين هنا نوريها لكم، ومن بعد غنمشيو عند la piscine ان شاء الله. اذا كاين la piscine نضربوها بشي تعويمه. المهم بقاو معنا، غادي نوريكم كلشي. هانتم تشوفوا الاخوان، هذا هو بولفاف. ما كناش عوالين على النار، ولكن حداك الشاش ما جبناش الشوايه، ولينا درناهم direct. ما تشوفوا درناهم direct حيت ما جبناش الشوايه، كنا غادي نديروهم مقلة ولا شي حاجة، ودابا حنا شويناهم direct. صراحة جاو زينين. تشوفوا قال لك معليش غير ديروا الفاخر، حنا درنا الفاخر حيت ممنوع دير العافية دابا الصيف. هانتوما تشوفوا كي جاو مقرملين مشحرين. هنا كاين الماء فين تغسل الماعن وتغسل كلشي. صراحة هادشي زين. يلا بقاو معنا. تشوفوا الاخوان الطبيعة، هنا كاين البحير، الناس دايرين بحير هنا. هانتوما تشوفوا الدرا مزقور بطاطا، حيت هاد البلاد فيها الماء بزاف. هانتوما تشوفوا الساقيه فيها الماء. طبيعة صراحة واعرة هنا، شجر. هاد البلاصة الإخوان اللي كيتواجدوا من جهتنا برا، اللي بغا يجي لها يجيب وليداتو، يعني يتبرع مع راسو، فوج يدوز ال week-end ديالو هنا. راه كاينه محسوبة البلاصة، محسوبة على سوريا، سميتها اغريدا، اغريدا دي سوريا، يعني هذه محسوبة على سوريا اغريدا. كاين الكراسة فين تاكلو، كاين كلشي كاين. نتوما تشوفوا الاخوان كما تلاحظون الماء موجود في هذه المنطقة هذه، ما شاء الله. الساقيه هانتوما تشوفوا الماء ديال العين، ما شاء الله. نمشي نوريكم واحد العوينة صغيرة نشرب شوية منها الماء، وتما ان شاء الله نختم الفيديو، ما بغيتش نطولوا بزاف. يلا بقاو معنا. شوفوا الاخوان هاد الشجر شحال من عام عنده. ما شاء الله. الشجر عرفتي ولا في 50 متر. لا لا طبيعة خلابة. تشوفوا الاخوان حنا جينا دابا la piscine، نتوما تشوفوا vestuario هنا، الطاكيات فاش كتخلي الحوايج ديالك، كل واحد كيخلي حوايجو هنا. الدوتشات ملي تسالي غادي تجي تدوش ولا كتبدل حوايجك. غندخلو لداخل عاوتاني نكملو الفيديو. هانتوما الاخوان الطبيعة ما شاء الله. اللي عنده وليدات بغى. يبرعهم، يبدلوا الروتين يعني ديال اليوم، الخدمة، يجيبهم لهنا، فرعوا مع راسكم، عندهم فين يلعبوا، كاين la piscine، كاين كلش، كاين الشجر، كاين الماء برودة خيرة صراحة. البلاصة هذه كاين ال gazon ولا بغيت تلعب كرة، بنادم يغير شوية الجو. إيه، العين ما بقاش فيها الماء يا خويا، هاي ولا قطعوه. هاد العين هادي ما بقاش فيها الماء، ما بقاش فيها الماء. كنت جيت لها واحد المرة كان فيها الماء، دابا ما بقاش. ولهذا الإخوان لقد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو هذا، أتمنى من الله يعجبكم، لأنني كنوريكم شي حوايج مزيانين صراحة. أنا ماشي كنصور لكم الحوايج باش بنادم يبقى يقول لك لا هذا كيتفهم علينا ولا لا. هاد النزاهة هادو، هاد الخرجات هادو اللي كندير حتى هما من واحد الأساسيات ديال الصحة، كما كنعاود لكم ديما على المكملات الغذائية، حتى هادو حتى هو راه واحد النسبة من المكمل، حتى هي محسوبة على المكمل الغذائي. علاش؟ حيت بحال انا دابا كنخدم طول سيمانة، السبت والحد خصني نخرج نفوج شوية باش داك الروتين ديال الخدمة نغيرو، كتغير داك الروتين، دوك الضغوطات اللي عندك في الخدمة وتمارة وهذه كتنساهم في ال fin de semaine. كتخرج مع وليداتك، كتخرج مع عائلتك، تخرج مع كل واحد شنو عنده في الدار ديالو، اللي عنده وليداتو يخرج معاه، واللي عنده باهم يخرجوا معاه، اللي عنده خوتو، اللي عنده خواتاتو، المهم العائلة بصفة عامة. لهذا الإخوان الناس اللي مرض خصوصا، وهادشي ماشي غير الناس اللي مرض، ولكن انا كنهضر ديما على الناس اللي مرض هما اللي مقصودين في هاد المسألة هادي. علاش؟ لأن البنادم كيكونوا عنده ضغوطات نفسية بزاف، مشاكل في الدار، حتى هما les stress كيتنيرفا بنادم، وهادوك حتى هما كيجعل بنادم كيمرض بزاف، كيكون عندك واحد الاكتئاب، stress كتموليست، كتنيرفا، كيطلع لك الدم ما تعرفش منين. الاخوان راه هذه واحد الحاله من سميتو واحد هاد الروتين اللي قلت لكم دابا، هاد الخرجات هادو، هاد النزهه هادو، واحد المساله مهمه جدا جدا جدا، شحال من واحد كيغفل عليها. خرجوا تفوجوا، سيروا la piscine، ديروا الرياضه، سيروا فوجوا، شوفوا الارض التي خلقها الله، تأملوا في المخلوقات ديال ربي، شوفوا الشجر، شوفوا الماء، شوفوا البلايص اللي ما عمركم شفتوه. بنادم كيشوف شي حاجة ما عمرو شافها كيبقى يتأمل، يقول سبحان الله، شوف هذه كي دايره، شوف هذا الشجر شحال طويل، شوف الماء هنا بزاف، شوف الجسم ديال بنادم ديك الساعة كيفرز واحد الهرمونات كينشطوا الجسم، كتنشط من الداخل انت ما كتحش، لهذا كتولي كترجع واحد الطاقة للجسم ديالك. اما الا انت خدام طول السيمانه وجاي جالس في الدار ومع الدراري الصغار، صداع، هذا طلع، هذا هرس، هذا، كتزيد كتنيرفا وكتزيد شي على شي، وكتزاد الضغوطات النفسيه على الامراض، وكتزيد تمراض وكيطلع عليك الدم. لهذا الاخوان هادشي علاش انا كندير هاد الفيديو هذا، كل fin de semaine كنحاول، واخا بعض المرات كنخرج شي مره كنخرج شي بلاصه كنعاود نمشي لها، معليش، لان اللهم نخرج لها واخا كنت خرجت لها ولا ما نخرجش كاع، لان ضروري خصني نبدل الروتين ديالي ديال الخدمه والروتين ديال الدار، المشاكل ديال الخدمه، المهم كتبدل الجو، كيولي عندك الجو زين. ونهار اثنين ملي كتبدي الخدمه كتبدي جديد عاوتاني، كتكون motivé، كتكون قوي، كتكون عندك طاقه جديده. وضرب عاوتاني تماره تماره حتى السبت والحد عاوتاني، دير عاوتاني، سير عاوتاني فوج مع راسك عاوتاني، سير واخا دي غي كاسكروت وسير، ماشي ضروري انك تدي الماكله مجهده، دي اللحم ولا دي، واخا دي غير براد ديال اتاي وخبز والزيت كافه، الله يجعل البركه. غير تمشي تشوف، تنزع مع راسك وترتاح مع راسك، تشم الهواء، دير شويه sport، احسن حاجه. المهم لعبنا والحمد لله، هضرنا شفنا. هادشي اللي كان الاخوان. ما تنساوناش بال partage. الا كنت اول مرة تدخل القناه، ما تنساناش بدير واحد القليب وشي تعليقات زوينين. اي واحد بغى يعرف هاد البلاصه، بالنسبة للناس اللي ساكنين في هنا برا، اي واحد بغى يجي لهاد البلاصة هادي عفوا، يخلينا في التعليقات ونقول لكم فين جايه. راه قلت لكم في الاول فين جات، يعني في سوريا. المهم اي حاجة بغيتو تسولوا عليها ولا مرحبا، خليونا شي تعليقات زوينين بحالكم، وكنشكركم بزاف على المجهودات ديالكم. ولهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.